السلام عليكم. مرحبا بكم في الجزء الثاني من درس لا سبيكتروسكوبي ار ام ان. في هذا الجزء غادي نتعرفوا على واحد لا نوسيون واللي هي لي بروتون ايكيفالون. لحقاش باش نسهلوا علينا عمليه ديال تحليل او الاناليز ديال ان سبيكتر ار ام ان خاصنا نضبطوا مجموعه من النقط واللي منهم لي بروتون ايكيفالون. يعني الا بغينا نعرفوا شحال ديال لي بيك اولا اللي كنسميوهم لي سينيو دو بروتون اللي غادي يكونوا عندنا في واحد لو سبيكتر، خاصنا نعرفوا بعدا فين هما لي بروتون ايكيفالون. يعني كتكون عندنا واحد لا موليكول كنشوفوها هكا كنعرفوها عندنا لا فورمول شيميك ديالها، خاصنا الا قدرنا نحددوا عدد ديال لي بروتون ايكيفالون وبالتالي كنقدروا نعرفوا العدد ديال لي سينيو دو بروتون في لو سبيكتر ار ام ان. امتى كنقولوا باننا عندنا دي بروتون ايكيفالون؟ في الوقت اللي كيشاركوا نفس المحيط الكيميائي، يعني ما يسمى بلونفيرونمون شيميك. يعني عندنا واحد لو بروتون المحيط ديالو او لونفيرونمون ديالو اللي كيتسمى لونفيرونمون شيميك هو نفسه. اذا هادوك لي بروتون اللي كيتشاركوا في نفس المحيط الكيميائي كيتسموا دي بروتون ايكيفالون. غنبسط لكم الفكره بهذا الرسوم. عندنا جوج الحالات. الحاله الاولى هو شخصان كيشوفوا في نفس الحائط او لو مور باللون الاسود، والحاله الثانيه نفس جوج الاشخاص مختلفين ولكن كيشوفوا في واحد الحائط يعني لي دو فاساد ديالو عند فيهم لونين مختلفين. ناخذ الحاله الاولى. الى بدلنا الشخص الاول او لما كان الشخص الاول بالشخص الثاني واش غادي يكون شي تغيير؟ يعني واخا بدلنا هاد المكان ديال هاد الاشخاص كيبقاو كيشوفوا في نفس الحائط بنفس اللون، يعني هاد الاشخاص كيتشاركوا في واحد نفس المحيط وبالتالي ما كاينش اختلاف، كنقولوا عليهم اشخاص متكافئين يعني اولا ايكيفالون. بالنسبه للحاله الثانيه الا بدلنا الشخص الاول او لما كان الشخص الاول بالشخص الثاني فانهم غيولوا يشوفوا هاد الالوان او اللون المعاكس اللي كانوا كيشوفوه في الحاله الاولى، وبالتالي في الاصل هاد الاشخاص ما كانوش كيشاركوا نفس المحيط وبالتالي غنقولوا بانهم ما عندهمش نفس المحيط وماشي ايكيفالون. اجي نشوفوا دابا دي زيكزامبل كونكري. نبداو بواحد لا مولكول اللي هي سامبل اللي هي جزيئات الميثان، ونبداو نعرفوا شحال عندنا ديال لي بروتون. عندنا 4 ديال لي بروتون. واش هاد لي بروتون او هاد لي بروتون سون ايكيفالون؟ نعم. نعم هاد لي بروتون ايكيفالون. علاش؟ دابا غنعرفوا السبب. بما ان هاد لي بروتون كيتشاركوا في نفس الذره اللي هي ذره الكربون وبدورها ذره الكربون حتى هي كتشارك. مثلا الا خدينا هاد لو بروتون فان ذره الكربون كتشارك مع 3 لي بروتون، ولا خدينا ثاني هاد لو بروتون كتبقى ان نفس ذره الكربون كتشارك في 3 لي بروتون، اولا خدينا هذه ذره الكربون كتشارك عاوتاني في 3 لي بروتون، اولا الا بدلنا اماكن مثلا ديال هاد البروتون مع هاد البروتون غادي يكون عنده نفس المحيط. يعني كنقولوا بان هاد لي بروتون سون شيميكمون ايكيفالون، يعني كيتشاركوا نفس المحيط الكيميائي اولا لونفيرونمون شيميك. باش غنعرفوا عدد ديال لي سينيو دو بروتون اللي عندنا، الا كانوا كاملين ايكيفالون هاد 4 لي بروتون غيتشاركوا في نفس السينيال، وبالتالي لو سبيكتر ار ام ان ديال لو ميثان غيكون هو هذا، غيكون عندنا سينيال واحد اللي كيجمع هاد لي 4 بروتون كي سون ايكيفالون. من هاد المثال ديال جزيئات الميثان غادي نخرجوا بهاد هاد القاعده واللي هي لي بروتون كي سون ليي à le même atome de carbone et qui est engagé uniquement dans des liaisons simples. بمعنى هاد الكربون اللي كيتشارك فقط بدي ليزون سامبل مع هاد لي بروتون كنقولوا بان هاد لي بروتون سون ايكيفالون. ندوزو المثال الثاني وهي جزيئة البروبان، ونبداو نشوفوا لي بروتون اللي كيتشاركوا في نفس ذرة الكربون. ناخدو لي بروتون الاولين اللي كيتشاركوا في نفس الكربون وبالتالي هاد لي بروتون كيتسموا بروتون ايكيفالون. غير فقط للملاحظه لي بروتون ايكيفالون دائما غادي ندير لهم نفس اللون، غنكادريهم بنفس اللون. ناخذ لي بروتون الثانيين اللي هما هادو كيتشاركوا في نفس ذره الكربون وبالتالي سون ايكيفالون. بقاو عندنا هاد 3 حتى هما كيتشاركوا في نفس ذره الكربون وبالتالي سون ايكيفالون. غتقولوا لي علاش درتي نفس اللون؟ يعني اونكادريت هاد لي 6 بروتون بنفس اللون يعني هما كاملين سون ايكيفالون. غادي نقول لكم خاصنا دائما نردوا البال لا سيميتري دو لا موليكول. اذا كانت عندنا اون سيميتري
خاصنا نعرفوا بان حتى لي بروتون اللي ما كيتشاركوش في نفس ذره الكربون يقدروا يكونوا ايكيفالون. وفي هذه الحاله هي اللي كتمثل هذه القاعده. عندنا 3 بروتون كيتشاركوا في نفس ذره الكربون و 3 بروتون هنا كيتشاركوا في هذه ذره الكربون، ولكن جزيئه البروبان عندها واحد لاكس دو سيمتري، يعني هاد لي 6 بروتون كلهم ايكيفالون، عندهم نفس لانفيرونمون شيميك. الا حسبنا عدد لي بيك ديال جزيئه البروبان غادي نلقاوها دو بيك. الاول بيك الاول اولا السينيال دو بروتون الاول والسينيال دو بروتون الثاني اللي جامع 6 لي بروتون. يعني لو سبيكتر غادي يكون بهذه الطريقه، غادي يكون بهذا الشكل: البيك الاول اولا السينيال الاول والسينيال الثاني. غادي واخا تشوفوا هاد لي سينيو فيهم بزاف د البيك، هذه كتسمى لا مولتيبليسيتي ديال لي سينيو، غادي نشوفوها في الفيديو الجاي ان شاء الله. هاد ليكزامبل غادي يعطينا القاعده الثانيه اللي غادي نخدموا بها، يعني لي بروتون واخا يكونوا مرتبطين بديزاتوم ديفيرون ولكن كاينه واحد لا ريلاسيون دو سيمتري كيكونوا ايكيفالون. دابا غادي تاخذوا اولا تاخذوا هاد لي ريغل، تاخذوا هاد القواعد وغادي نخدموا بهم اولا الامثله الجايه. نبداو بمثال ديال البروبانول، جزيئه البروبانول، وناخذوا لي بروتون الاولين. هاد لي بروتون الاولين كيتشاركوا في نفس ذره الكربون، يعني يسون ايكيفالون. لي بروتون الثانيين جوج كيتشاركوا في نفس ذره الكربون، يعني تاهما ايكيفالون، والثالثين تاهما كيتشاركوا في نفس ذره الكربون، يعني ايكيفالون. غتبقى لنا لو بروتون اللي كيتشارك مع ذره الاكسجين، تا هو كيتعتبر ان سينيال بوحدو. ما عندناش اون سيمتري في هاد لا موليكول، يعني فقط هادو اللي اونكادريتهم بهاد الالوان هما اللي ايكيفالون، وبالتالي نقدروا نحسبوا لو نومبر ديال لي سينيو دو بروتون اللي غادي يكونوا عندنا في السبيكتر ار ام ان. غادي يكون عندنا 1 2 3 4. هادشي هو اللي كنتي نشوفوه هنايا في السبيكتر ار ام ان دو بروبانول. عندنا السينيال الاول 1 2 3 4. ندوزو ليكزامبل الثاني، عندنا لو بروبان ديول. غادي نبداو نحسبوا لي بروتون ايكيفالون. لو بروتون الاول اللي كيتشارك مع الاكسجين، لي بروتون الثانيين ايكيفالون اللي عندهم نفس ذره الكربون، لي بروتون الثالثين تاهما كيتشاركوا في نفس ذره الكربون، ولكن ما نساوش بان عندنا هنا اون سيمتري، يعني هاد لا موليكول عندها اون ريلاسيون دو سيمتري، وبالتالي هاد لي بروتون يسون ايكيفالون مع هاد لي بروتون. يعني هاد 4 لي بروتون كيشاركوا نفس المحيط الكيميائي، وبالتالي يسون ايكيفالون. نفس الشيء الى لاحظتوا حتى هاد لو بروتون واخا عندهم بلايص مختلفين اولا كيتشاركوا في جوج ذرات مختلفين، الا انه بما ان عندنا اون سيمتري فانهما ايكيفالون. دابا نحسبوا عدد ديال لي سينيو اللي غادي يكون عندنا في السبيكتر. يكون عندنا 1 2 و3 واللي هما هادو. ندوزو لهاد ليكزامبل وغنبداو نحسبوا لي بروتون ايكيفالون. هاد لي بروتون كيتشاركوا في نفس ذره الكربون يسون ايكيفالون، هاد لي بروتون كيتشاركوا في نفس ذره الكربون يسون ايكيفالون، وهادو كذلك. هاد لو بروتون اللي هو مرتبط فقط بذره واحده من الكربون، يعني هو بوحدو كيمثل ان سينيال، وعندنا بروتون اخر كيتشارك مع ذره الاكسجين، وما عندنا حتى سيمتري. يعني غادي نحسبوا العدد ديال لي سينيو اللي غادي يكون عندنا في السبيكتر: 1 2 3 4 5. وهذا هو لو سبيكتر. وصلنا النهايه ديال هذا الجزء. في الجزء الثاني، في الجزء الثالث عفوا، او لا فيديو الجايه غادي نهضروا على نقطه اخرى اللي غادي تسهل علينا لاناليز ديال لو سبيكتر ار ام ان. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد، وكنصحكم دائما بانكم دائما تتبعوا الاجزاء ديال الدروس بالتتالي، يعني لحقاش كان المعلومه اللي كنعطيها في الجزء الاول ما كنعطيهاش في الجزء الثاني، فقط كنبني عليها لي زيكسبليكاسيون ديالي. يلا نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. الله يعاونكم.